النهارده برضه في الجامب كات ازاي نخلي الجامب كات مريح للعين. زي ما قلنا ان الجامب كات هو من انواع الكاتس كتير جدا في المونتاج، وان احنا بنستخدمه ان لو الشخص مثلا غلط في الكلام او في مسافه في نفس، وبنستخدمه عشان نخلي الفيديو سريع، زي ان هو قطع جزء من نفس في نفس اللقطه. احنا بقى ازاي نخليه مريح للعين؟ في حاجتين ممكن اعملهم. الحاجه الاولى ان انا اصور بكاميرتين، كاميرا بزاويه وكاميرا بزاويه، زي ما احنا شايفين كده مثلا اهو. تمام. فانا هنا ما حسيتش بالجامب كات في عيني. ليه؟ لان ده كاميرا تانية في زاويه تانية خالص. طيب التصوير الكاميرتين طبعا ده احنا هنتكلم عنه في فيديو تاني. فده انا عالجت الجامب كات ان انا ما خليتوش مريح للعين. الحاجه التانية، طب انا مصور بكاميرا واحده، تمام، مصور بكاميرا واحده وفي نفس الوقت في مسافه او في نفس انا قطعته. هقول لك تريكايه بسيطه كده محدش هيقول لك عليها. لو انت بتصور بكاميرا واحده، حاول ان انت تبقى معاك السكريبت وتفوكس على بعض الحاجات المعينه وتعيدها من زاويه تانية بنفس الكاميرا اللي معاك، فمش هتحتاج ان انت تستخدم كاميرا تانية معاك. طيب الحاجه التانية ان انا اخلي الجامب كات بروح للعين لو انا بصور بكاميرا واحده، اني انا اعمل ان انا اعمل زوم. بس الزوم هنا ليه اصوله، يعني ما ينفعش اعمل زوم كده وخلاص. يعني انا مثلا ادي القطعه اهو، فانا اروح اعمل كده واروح مثلا مزوم كده، تمام، واروح اعمل كده. لا، انا كده خليت الجامب كات هنا متعب للعين جدا. الحل هنا اعمل ايه؟ الحل هنا ان انا اقف على شاشه البروجرام كده اللي هي البريفيو اللي بتعرض عندي التايم لاين، وادوس كنترول ار، فهنا ظهر لي خطوط ان انا اقدر اخطط الشاشه واحط لاينز كتير جدا عندي، واقعد احدد ان الشخص اللي قدامي او حاجه في الفريم اللي قدامي. فانا مثلا هقف هنا واروح منزل مثلا خط كده واحطه على مسافه مسافه العين. وانا هنا جيت في الكليب التاني ورحت مثلا عامل ده مثلا يعني وليكن 60، واروح منزل الفريم عندي كده. فشوف هنا كده حاليا هي فراغ. شوف هنا حصل زوم من غير ما يكون متعب للعين. دي تركية بسيطة في موضوع الجامب كات. ان شاء الله هنتكلم عن انواع الكاتس التانية وازاي بنستخدمها وليه بنستخدمها اصلا.